صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سيغ لاشين يوتيوب لا بيل اسيت دي زاد. راني معكم اليوم باش نديرو بولي او فور مي افيك اون ماريناد ديفيرونت بزاف بنينه هايله. هاد لو بولي جو في لاكومباني افيك دو ري. لو ري هدايا راح نطيبوه شويه على النار ونكملو لا كويسون ديالو فوق الفوق. قعدوا مع بلوتو لداخل الفوق، قعدوا معايا وراح تشوفوا لي زيتاب تاع لا بريباراسيون تاع البلا تاع اليوم ان شاء الله. واش عندي هنا عندي دو كويس دو دند ويقعد لو بولي سولون لي ممبر دو لا فامي، يعني على حساب افراد العائله ديروا لا كونتيتي اللي حبيتو. انا لهاد لا كونتيتي واش دير، راح نوجد اون ماريناد. نحكم اسيت، نحي البولي ديالي قبل باش نوجد لا ماريناد ديالي. واش فيها لا ماريناد؟ ها واش عندي هنا، عندي 5-6 توم هكذا كيما راكم تشوفوا فيهم اكرازي ولا غابي كيما حبيتو. عندي بصله صغيره قطعتها رقيقه بزاف سينو رابيوها. عندي كان حبه طوماطيش صغيره رابيتها تانيت. عندي هنايا شويه زبده، واحد دو نوازيت 3 نوازيت يعني مغرف صغيره تاع قهوه تاع الزبده. عندي الرند هنايا راهو اون بودر، واللي عنده الورق يدير الورق تاع الرند. دونك دو تان بلوتو لوريي، وهذا لو تان يعني الزعتره. نسيو نفتتوها هذيك الزعتره ونحيو لها الورق ديالها اي اون ميم طون نخليو هذوك نخليو المتارق هادو يزيدو يطلقوا البنه. عندي زيت لهنا نديرو 2 مغارف كبار تاع الزيت. بوغ لي زيبيس واش عندي هنا الكمون دو كومان. ندير الكمون نقولوا واحد نص مغرف تاع قهوه. عندي بوفر نوار كيف نديرو شويه بوفر نوار. وعندي هنايا شويه كوري باش بور رولفي ان بو لو غو تانيت تاع لو بولي. واش نعرفوا لو بولي يحب الثوم ويحب الملح اوسي، دونك باش يجيكم بنين واحد يدير شويه ملح زياده البولي بيان سور اللي ما عندوش دي بروبليم دو سونتي. هذه هي لا ماريناد ديالي. فوالا واش نجي هنا ندير، نحي هاد لي بغان نعاود نرجعهم من بعد. نحكم لو بولي ديالي ونجي نحكو هكذا بالزبده هذيك وبلا ماريناد كيما راكم تشوفوا كامل. فوالا هكذا نحكو بيان. ندخل شويه لا ماريناد تانيت هكذا كيما راكم تشوفوا تحت لابو. ça va donner plus du goût le poulet ديالي. نزيد لا دوزيام كويس كيف ندير لا ماريناد بارتو. فوالا وهذيك الزبده نمسحها هكذايا في البولي ديالي من الفوق. فوالا لا ماريناد نجوزها بارتو. هاد التتبيله بزاف بنينه، كنت سيتها شحال من مره. فوالا يعني امبوسيبل ما تجيش بنينه كيما تبعوا برك المقادير هكذا كيما راني نعطيكم فيهم يخرج لك هايل. فوالا ونزيد ندخل تحت لابو. فوالا هذه هي لا ماريناد ديالي تاع لو بولي. نحط البولي نستفو. فوالا نعاود نرجع هذاك لي بغان ديالي وندير شويه ما نقولوا ليكيفالون تاع فنجان صغيور تاع الماء. فوالا هذا هو ما فيه والو. نخليه اون لاس ماريني، نخليوه نقولوا 2 سوايع 3 سوايع قد ما خليتوه سي بيان. واذا حبيتو وجدوه لافي سي انكور ميو كي توجدوه لافي ومن بعد تدخلوه يطيب غد من داك لو بولي يكون تشرب بيان هذا كاع واش درنالو ويجي سا دون بلوس دو غو. ابري ما ابري لافوار ماريني تو كي تكونوا رايحين طيبوه
حكموا لو بولي ديالكم بلا ما تغطيوه بلا ما والو، حطوه هكذا في الفور يطيب à 180 degrés. Ça va prendre 1 heure et demie de cuisson. Ça dépend les pièces تاعكم تاع le poulet. وشنو نقلبو دو طون ان طون، نرشو بشويه جو، نرفد لو جو هكذا اشاك فوا، نرفد ونعاود نرجعو هكذايا اشاك فوا، ونسيي تاني تنقلبو من لي كوتي الاخرين. اون فا فير هاد لي زيتاب ان شاء الله كيف كيف. هنا كيما راكم تشوفوا راني حطيت الماء يغلي ونجي نحكم الرز ديالي. ها الرز ديالي كنت غسلته برك، يعني ما شمختوش ولا خليته، نشمخ نغسلو هكذا 2-3 فوا حتى يتصفى بيان، يولي الماء ديالو صافي ماشي بيض. ونجي نغليه هنا كيما يغلو لي بات في الماء والملح. كيما راكم تشوفوا الرز ديالي مانيش حنطيبو بيان، راني جوست حنخليه يتنفخ يدوب لو فوليوم، مي ما راحش يطيب كومبليتوم باسكو راح نكملو لا كويسون ديالو في الفور. اونتر طون هنا الطنجره ديالي راني واش درت شويه زبده وشويه زيت. نجي كي دوبتهم نجي ندير البصل، بصله صغيره هكذايا كيما راكم تشوفوا قطعتها رقيقه. درت 2 سنينات ثوم وشويه فلفل حلو، نص حبه ولا حبه صغيره، ونقطعها هكذا صغير خاتيتاتي في الفلفل لهنايا لي سادون ان بونغو. تقدروا ترومبلاسيوه بار دي فولي فيرت دي نوايوتي. نخليهم هكذا كيما راكم تشوفوا حتى يدبالوا. هنا كي تقلى لي كلش نجي ندير شويه تاع ملح، ما نكثرش باسكو الرز ديالي راهو مالح. هدايا واش راني نوجدو للرز ديالي باش نقليه. ندير شويه تاع القرفه، شويه ما نكثرش بزاف. هاد لوغي راح يكون ايبيسي. عندي شويه كمون، فوالا شويه قرفه، شويه كمون، شويه بافغ نوار، فلفل الكحل، دونك كانيل، كومان، بافغ نوار. عندي هنايا شويه كوري اللي كنت درتو في الدجاج، وعندي الكركم دونك كركوما. هذا لو غو ولا بيل كولور اللي يعطيني لوغي. فوالا نخلطهم كامل. اونتر طون الرز ديالي انايا راهو تمسح، راهو طاب شويه. دخلو طياب نجي نصفيه ونعاود نحطو فوق هاد لو ميلونج اللي راني دايرته لهنايا. هنا ابخي ما تنسخ لي الرز كيما راكم تشوفوا فيه راه منسخ مي ما راهوش طايب فريمون. انا خيرت هنا دو ري بازماتي وانتوما خيروا لو ري اللي حبيتو. فوالا نجي حطيتو في الطنجره ديالي لهنايا ونخلطو كامل، نقليه شويه قيت ما يتخلط بيان كوميتو ونطفيه عليه. سي بون باش نحطو يكمل لا كويسون ديالو مع الدجاج ديالي. هنا هاوليك لو بولي ديالي ابري ما خرجتو ابري 45 مينوت راهو دخلو طياب مازال ما طابش. وشنو نجي نسقيه هكذايا بهذاك لو جو، هذا هو باش ما يجينيش ناشف لو بولي ديالي. فوالا نسقيه هكذا بلو جو ونجي نقلبو باش يزيد نقلبو. فوالا راهو سخون باش نكمل نزيد يوسي على الجهه الاخرى تاني. نشربو مليح، هذا هو لو سكري باش ما يجينيش لو بولي ديالي ناشف. نعاود نرجعو للفوق ونعاود هاد لوبيراسيون نديرها انكور اون دوزيام ولا اون تروازيام فوا ماكسيموم. هنا هاوليك لو بولي ديالي راهو طاب براتيكمون. راح نكمل نحمرو برك من هاد لو كوتي شويه. نجي نحيه، فوالا نديرو دون اون اسيت. من هاد لاصوص انا راح نحي شويه باش نخليها من بعد بوغ دريسي مون اسيت. نحي شويه لاصوص نخلي شويه ونجي. هاو الرز ديالي، هذا الرز بزاف بنين، تقدروا ديروه هكذا وحده بلا ما ترجعوه. الي تري بون ميم ما توجدوه وحده الي بون. وشنو يفوك تغليو الرز حتى يطيب بيان. نرجع لوغي ديالي لهنايا في لو بلا تاع الفور. فوالا ونخلط
هكذا باش هو تان يتنكه بلا صوص تاع البولي هذاك. شوفوا كيفاش جا على حبه راهو. فوالا راهو براتيكمون طايب، ناقصو شويه طياب دوك يكمل شويه مع لو بولي ديالي، يكمل يطيب لي شويه، يزيد يتنفخ شويه في لو فور. هاوليك فوالا نسقمو هكذا بيان. فوالا نجي نرجع لو بولي ديالي من الفوق، نعاود ندخلو للفوق يكمل. فوالا ما قعدلوش بزاف يا ربي، اون فانتين دو مينوت بلوتو ان كار دور ماكسيموم وراه واجد. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. هاو لو بلا ديالي راهو واجد ابخي لو دريساج كيما راكم تشوفوا فيه. جا بزاف بنين، سان بلا تري تري فاسيل ا فير، رابيد وما يشدش بزاف الوقت. اون بليس لو ريزولتا الي لا كيما راكم تشوفوا فيه بنين بزاف. حبيت برك نوري لكم لو ري كيفاش يجي فريمون على حبه. هاوليك لهنايا شوفوا، ها طاب فريمون على حبه، ما يجيش كامل معجن، ولو غو تانيت بنين بزاف. فوالا سيتي لا روسيت ديالنا تاع اليوم، بولي avec du riz au four. ان شاء الله تعجبكم لا روسيت وان شاء الله تسيوها. يا بيانتو ان شاء الله pour une autre recette. يعطيكم الصحه.